فين الدبوس؟ الدبوس كان هنا امسكها. يلا هتعاقب تاني مرة. فين الدبوس؟ تاني مرة هتعاقب. بابا خلينا امسكها. مين يلا؟ فين الدبوس؟ ما اعرفش. كده وليد بقول لك ايه، ما تسامحني المرة دي. اسامحك؟ طب انت سامحتني؟ ما انت ما قلتليش. يا عم ماشي يا عم، انت عايز اسامحك؟ اه. يا عم عينيا ماشي يا عينيا عم. حاضر، تعال. انا هسامحك يا عم. انا هسامحك. انا قلت لك سامحني. يا عم انا سامحتك. ينفع كده؟ يلا يلا بسم الله. يلا يلا. يلا تعالى كل واحد يرجع مكانه بس يلا. انت لو غلطت مش لا هسامحك. ما تسامحنيش. ليه؟ مش لو احنا غلطت مش اتفقنا يا هسامحك. أحمد؟ يا عم ما تسامحنيش. ماشي. المسامح ربنا. ماشي. اللي بيسامح ربنا. يلا يلا بسم الله. يلا ليك جاهز؟ جاهز يا احمد. لو خسرت مش هرحمك. لا ما ترحمنيش، دي لعبه واحنا مش اتفقنا. هسامحك. احنا اتفقنا.